السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين لديهم التساؤل المهم عن لم الشمل العائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا بالنسبة للتساؤل المطروح عن الأوراق المطلوبة للتقديم على فيزا لم شمل إلى الولايات المتحدة الأمريكية، لم شمل عائلي، يجب أولا أن نجد الشخص المقيم بالولايات المتحدة والمعني بتقديم ملف لم الشمل العائلي، تتوفر فيه المؤهلات المطلوبة والموضوعة من طرف قانون الهجرة الأمريكي، لأنه بدون مؤهلات وشروط مهمة متوفرة في الشخص المعني بالتقديم لعائلته، هذا سوف يبعثر الأوراق وسوف يعتبر غير مقبول للتقديم على لم شمل عائلته إلى الولايات المتحدة. إذا نبدأ بالمؤهلات والشروط التي لازم أننا نجدها تتوفر في الشخص المعني بتقديم الملف لدى دوائر الهجرة. أولا لازم أن نجد العمر المسموح للتقديم على لم الشمل العائلي إلى الولايات المتحدة، عمره مقبول، وبالطبع لا يمكن للذي هو مهاجر بالولايات المتحدة وعمره يقل عن 18 سنة أن يقوم بتقديم لم شمل عائلته إلى الولايات المتحدة، بل عليه أن نجد عمره يفوق 18 سنة وما فوق. ننتقل إلى نقطة كذلك مهمة، لازم أن نجد المهاجر المعني بالتقديم يتوفر على مسكن، أي المقومات المهمة التي تخول له أن يقوم بالتقديم على لم شمل عائلته، يتوفر على مسكن، حساب بنكي، دخل سنوي، أداء ضرائب إلى الحكومة الأمريكية، نجده كذلك يشتغل ويتقاضى مبلغا محترما من عمله، وكذلك لازم أن نجده خالي من جميع الشبهات التي فيها خرق قانون هجرة بالولايات المتحدة الأمريكية، أو سبق أنه خرق قانون، مثلا اقترف جرما سواء بالولايات المتحدة الأمريكية أو خارج الولايات المتحدة الأمريكية. وفي حالة توفرت هذه الشروط والمؤهلات تأتي الإجراءات المهمة، يجب الانتقال عليها بضوابط وبدون خلط للأوراق وبدون أخطاء. أولا لازم الإجراء الأول المهم تقديم الطلب، ويجب أن يعرف المهاجر ما له وما عليه في هذا الطلب، الذي سوف نقوم بإيداعه لدى المرحلة الأولى لدى مركز الهجرة والمواطنة USS، وهذا كله لتفادي مشكل العراقيل من بداية تقديم الطلب إلى أن نصل إلى الإجراءات التي تتبع. وسوف يتطلب منا الإدلاء بالطبع من المهاجر الوثائق المهمة، وكذلك سوف يطلب منه وثائق تثبت بأنه متوفر على جميع المؤهلات الموضوعة من طرف قانون الهجرة الأمريكي والتي تتعلق بلم الشمل العائلي. وبالطبع سبق أن وضحنا سابقا عبر القناة بأنه هناك دائرة أولى ودائرة ثانية، هم من تشملهم أو يشملهم لم الشمل العائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وبالطبع بالنسبة لتقديم الملفات تختلف متطلبات التقديم عليها من ملف إلى ملف آخر. ملف لم شمل الأزواج ليس هو ملف لم شمل الأبناء، ملف لم شمل الوالدين ليس هو لم شمل الإخوة، إلى غير ذلك. لازم أن نضع هذه النقاط بعين الاعتبار. وللتأكيد في بداية تقديم طلبنا لدى مركز الهجرة والمواطنة بالولايات المتحدة، هنا هذه المرحلة تعتبر المرحلة الأولى، لأن المرحلة الأولى هي التي سوف تبين لنا ملامح مسار الملف عند التقديم، هل هو يسير في مسار منظم أم غير منظم. وإذا أردنا أن يسير الملف في مسار منظم لازم أن نجد جميع الدعائم المهمة المطلوبة والمشروطة عند تقديم ملفنا لدى دوائر الهجرة. وسوف يطرح التساؤل عن الوثائق التي تطلب في بداية إيداع الطلب لدى دائرة الهجرة هنا،
الوثائق تختلف على حسب كل نوع من أنواع الشمل العائلي، وسبق أنه وضحنا هذا عبر القناة للدائرة الأولى والدائرة الثانية، سواء زوجة، زوج، أبناء، إخوة، والدين. وهذا نجد فيه اختلاف على حسب كل نوع من أنواع الشمل العائلي. مثلا شمل الأزواج أوراقه المطلوبة هو في شكل من البداية إلى أن نصل إلى الإجراءات الأخيرة، وكذلك بالنسبة شمل الإخوة كذلك يعني الوثائق المطلوبة في هذا النوع من الشمل في شكل إلى غير ذلك، واللائحة طويلة. نقرب لكم الصورة والمعلومة أكثر. هناك أوراق مهمة تطلب من المهاجر الذي في أمريكا بالتقديم عند التقديم، وهناك أوراق كذلك سوف تطلب مستقبلا من الشخص المعني أو المراد لم شمله إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وكذلك هناك استمارة اسمها I-130 يقوم المهاجر بملئها، يضع معلومات مهمة تخصه وتخص يعني العائلة، يعني هذا كله لكي تتم الأمور عند الطلب في البداية بخير وسلام. ننتقل كذلك إلى الوثائق التي سوف تطلب: جواز السفر المتعلق بالمهاجر المعني بالتقديم، وكذلك الشخص المراد لم شمله إلى الولايات المتحدة. وبالطبع لازم أن نجد جوازات يعني السفر سارية المفعول. كذلك سوف تطلب شهادة الميلاد، وممكن كذلك شواهد أخرى سوف تطلب من الشخص المعني بالتقديم على لم شمل عائلته إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وكذلك الأدلة والإثباتات التي تتعلق بالكفالة بالشخص المراد لم شمله إلى الولايات المتحدة، وهذا يوضح مثلا هل المهاجر لديه القدرة على ضمان ودعم الشخص المراد لم شمله إلى الولايات المتحدة. وهذا يدخل في الدخل السنوي المتعلق بالشخص المعني بالتقديم على لم شمل عائلته. ننتقل إلى السجل العدلي، والذي يثبت بأن الشخص خالي من جميع الخروقات القانونية، سواء خروقات يعني تتعلق بالهجرة أو باقتراف جرم ما. وكذلك سوف تطلب صور جديدة حديثة العهد والتاريخ، سواء للمهاجر المعني بالتقديم وكذلك الشخص المراد لم شمله إلى الولايات المتحدة. إذن هنا لكي نؤكد على نقاط مهمة ولازم أخذها بعين الاعتبار وبالحسبان. دائما نقيس مقياس النجاح في الحصول على الفيزا والتي تتعلق بالشخص المراد لم شمله للولايات المتحدة بالضوابط والانضباط الذي يعيش عليه المهاجر المقدم للطلب والمقيم بالولايات المتحدة. ودائما نؤكد على المؤهلات والشروط عند التقديم، فالمراحل والإجراءات والخطوات هي متعددة من البداية إلى أن نصل إلى الإجراءات التي تتبع من مرحلة أولى، ووضحناها لكم عند تقديم طلبنا وعندما نتوصل بالموافقة لدى USS أي مركز الهجرة والمواطنة. ووضحنا بأن هذه المرحلة الأولى تعتبر هي المهمة، وهي التي سوف توضح لنا هل مسار الملف يسير في مسار منظم. بالطبع عندما سوف يقوم مركز الهجرة والمواطنة بدراسة الطلب عند التقديم في أول وهلة ويجد بأنه الحمد لله كل شيء على ما يرام، بالطبع سوف يتوصل يعني المهاجر بالموافقة الأولية، ثم هناك مراحل أخرى تتبع وهي المرحلة الثانية. بالنسبة للمرحلة الثانية نعتبرها مرحلة مهمة. بالنسبة للمرحلة الأولى والثانية بالطبع هاتان المرحلتان هم مهمتان، وسوف نجد الملف يمر بهما داخل الولايات المتحدة الأمريكية من التقديم إلى أن نصل إلى الموافقة النهائية من طرف المرحلة الثانية. وبالطبع الموافقة الأولى تتبعها الموافقة الثانية كدراسة ومعالجة للملف بشكل نهائي. إذن عند قبول الملف في المرحلة الأولى وإن شاء الله ننتقل إلى المرحلة الثانية. هذه المرحلة الثانية هي مهمة، نجد دراسة الملف بشكل نهائي وتسمى مرحلة التصفية والمعالجة النهائية للملف، وسوف نوضح لكم هذه المراحل خطوة بخطوة في برنامج قادم
عبر القناة. وكذلك بالنسبة للمرحلة الثانية سوف نسميها لكم بناشونالز فيزا سنتر، أي مركز الهجرة انفيسي، وهذه هي نقطة الفصل في المعالجة للمرحلة الثانية. وتأتي المرحلة الأخيرة وهي التي تعتبر الفاصلة والحاسمة لإتمام إجراءات الحصول على الفيزا، ونسميها لكم بالمرحلة الثالثة. وهذه المرحلة تعتبر كنهاية للإجراءات الأخيرة، أي التحصل على الفيزا بالطبع في السفارة الأمريكية في بلد الأم، والتي تتعلق بالشخص المراد لم شمله إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن بالطبع ممكن أن هذا الشخص المراد لم شمله إلى الولايات المتحدة أنه تمنح له الفيزا لعوامل، وممكن كذلك أن الفيزا ترفض لعوامل تتعلق بملف الشخص المعني بلم شمله إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن من التقديم لملفنا داخل الولايات المتحدة إلى أن نصل إلى الإجراءات الأخيرة، بالطبع هناك مراحل ومراحل، ولازم على كل من هو مقدم على لم شمل عائلته أن يصبر، وكذلك لازم على الشخص المعني بلم شمله إلى الولايات المتحدة أن يصبر إلى أن يتمم إجراءاته ويصل إلى بر الأمان. إذا وضحنا لكم نقاط مهمة كتقريب فقط، وإذا أردنا أن نفصل أكثر وأكثر فلازم وقت طويل. المهم وضحنا لكم نقاط مهمة ممكن الاشتغال عليها مستقبلا لكي تتم أموركم إن شاء الله بخير وسلام. وسوف نتابع معكم حلقات وحلقات عن لم شمل العائلي إلى الولايات المتحدة، لأنني أتوصل بالعديد من الأسئلة التي تتعلق بلم الشمل العائلي إلى الولايات المتحدة، وسوف نعطيها حيزا من الوقت هذا لكي تستفيدوا جميعا. وأتمنى من الأخوة والأخوات إن شاء الله في حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأسألكم الدعاء، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.